أنا مرة جوعان وتعبان. عيني توجع فيا، حوست راسي كلش. ما تلقى لي مكان نستريح فيه. شكلي ما راح ألقى من الأساس. يا أخي ليش سويت هذه الرحلة من الأساس؟ إيش ذا؟ إيش ذا؟ هذه قرية. اصبر نمسح عيني. اصبر. هذه مش قرية، هذه مش ليش نتخيل قرية. ليتس جو. اصبر جيب قرية يا اصبر. جيب قرية في وسط البحر. خلينا خلي القارب هنايا ياك. خلينا ندون ذا الاشي. يعني لقيت قارب في نص البحر. لقيت ما ذا المكان. اوكي خلاص. لا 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 لا. هذا المطعم مرة ثانية. طحت في الجزيرة، خرج لي مطعم في وجهي. طيب وين ما نروح نلقى مطعم، نلقى في المدينة، في الجزيرة، في القرية، في بيت، في المناطق، في كل من مناطق العالم نلقى المحل هذا. مطعم التفاحة الحمراء، هذا مطعم التفاحة الزرقاء. هذا وشو هذا؟ باش يجيبوا المياه المؤونة وقيل. ذاك وشو بعد. بيت حلو. صح ايش ذا المكان يا اخي. مرة غريب. اوكي يا اخي مرة جماعة ايش ذا. السلام عليكم. ما في احد. لحم. اوكي اتمنى انه في ما في اكل. يا اخي ذي ثلاجات. ايش ذا جزار هذا ولا شنو قيل. ايش ذا القصر هذا. السلام عليكم. في واحد في البيت. ارجوكم افتحوا لي. الو. اي واحد. ما في ولا واحد. خلنا ناخذ القارب حقي ما نخليهش هنايا. خلنا نروح نعوم شوية منه. خلينا نشوفه. ايش ذا البيت. يا اخي فارق ما فيها تحت. ليش قاعد نطبطب ممكن انت واحد. الو السلام عليكم. في اي واحد في البيت. ارجوكم افتحوا لي. ما في ولا واحد. هذا بيت فارق اصلا. هنا ما فيها ولا اشي. هنا ما بكل حتى حي. فيه باب فيه باب. يفتح. صح مسكر الاشياء ما فيها تحت. اصبر الابواب ما تفتحش، يمكن عندهم اغراض داخل. افتح. ما تفتحش. اصبر نكسر ذا الباب. ما ينكسر. حلو بالقلم نقدرش نحل حتى. يا اخي ايش ذا المكان فارق ثاني فيه مواطن. لا في ثلاثة ثم. اوكي. ما في ولا واحد هنا. مطعم ثاني فارغة. اصبر نتأكد. السلام عليكم. اي واحد. لا المطعم فارغ ما فيه تا واحد. اخي سفينة. خلنا نتأكدوا. في ابواب هنا. ما تنفتح. تنفتحش هذا ثاني. هذا ينقلوا به المؤونة ياك شمن اللي عندهم مؤونة هنا ناكلها. نقلوا به الاغراض مكان حتى يا اخي الغريب انه فيه قارب بعد. خلنا نسأل ذون. السلام عليكم. عليكم السلام اهلا فيك. تريد تشتري اسلحة. ايش المحلات. ويبن شوب. تولز شوب. فود شوب. محل حق معدات واسلحة واكل. اوكي ايش الفايدة. وش ذا المكان يا اخي. ألم فيك في قرية وترار. وترار ايش الاسم. وترار اسمها زي كذا. كانت تسكن قبيلة هنايا في هذه القرية. والقبيلة هذه كان وترار عندهم هذه الكلمة اسمها وترار. تعني جزيرة الماء شي زي كذا. ما سموها عليها. ايش ذا المكان. اوكي جميل وترار يقول من الاسم بس. فخم. صح ليش المكان فارغ ما في ولا مواطن. المطعم ذاك ما في حتى حي. السبب. البارح في الليل. يقال انه جو واحد الكائنات غريبة الزومبيز وكذا. حكموا المنطقة وقضوا على كاع الناس قضوا عليهم. لا ما قضوش. يقال انهم في كثير من بعض من الناس تم القضاء عليهم صح الباقي يقدروا يهربوا. اوكي. صح ذيك الجزيرة لوحدها هذيك حقت مين. والله ايش قصتها. ذيك الجزيرة. ذيك جزيرة رئيس القرية. العمدة حق القرية. اوكي فهمت. خلاص بصح فيه اوكي. اذا بدك تبني منزل هنايا لا تبني بذا البلوكات راك تشوفهم قدامك. غير مصرح انك تبني بهم. هذون اسمهم بيرسماريين شي زي كذا غير مصرح انك تبني بهم. اوكي. من يهتم يا اخي كفاها. عندكم كش ما اكل. يب هذا الفود شوب تقدر تشتري اكل. وما عدو كلش خلاص المهم. والابواب حق البيوت ليش فيهم اشياء داخل بيوت. ما حد يعرف صراحة. المهم.
استمتع في الجزيرة واسمع قد جي الليل، اهرب ولا اسوي اي شيء، المهم تجلس هنا. وانتم ليش قاعدين هنا؟ ما نعرف الصراحة، إن يمكن يجي نكش مع واحد، اصلا بالسيف علينا لازم نشتغلوا عشان نطلعوا فلوس. اوكي، وقت تخرجوا نهربوا على السبعة، نقعدوش هنايا. على السبعة نروح بالقارب هذا اللي تشوفه قدامك، ونروح مش نرجع. اوكي فهمت. خلاص. اوكي لازم لي نسوي. اوكي خلاص فهمت كل شيء، فهمت كلامهم الممل. بس صح يا اخي البيوت مسكرة، يريد ادخل اي بيت. خلنا نحاول ندخل البيوت. اوكي شوفوا، خلنا نكسر الباب. اصبر. يا اخي مسكر، اصبر. ايدي. اوكي ايش ذا؟ دخلت البيت، دخلت الدار. يا صناديق ليتس جو. ما في شي، ما في شي. يا حسرة جيت تعب هنا بلا فايدة. مشكل. خلنا نسكر الباب حتى القفل انكسر. هذا البيت فارغ على حسب ما يبدو. في بيت هنا. نحاول نكسر الباص مرة ثانية، نكسر الباب. هيا 3 2 1. اصبر ذي بسرعة. انكسر الباب. اوكي خلنا نبحث. 3 دايموند ليتس جو. البلاست فورنس هنا فارغ، في كائنات هنا لما لا انقض عليه. ممل يا اخي. باب هنا واجد. الو، ما في حد في البيت. اوكي في المكان هذا ايش فيه؟ اضطريت ادخل البيت من درجة. فارق، وهذا مسكر. بيتهم مؤمن صراحة. اوكي خلينا نزيد نستكشفه. حصلت 3 دايموند واني جوعان وعطشان. زدت 19 شربت ميات على البحر. 16 ايش ذا محرم الفارق. السلام عليكم، احتاج اكل. ايه عندي خطة، اسمعوا انتوما. اليوم جاي ننقذكم ياك. كي يجي الليل راح يبدو يجوا هجوم الزومبي وكذا. اعطوني انتم المعدات وننقذكم. من جد؟ راح تسويها. شكرا يا من كنت. يا ما تعرفنيش، انا المغامر هيرالد، اكبر افضل مغامر في العالم. لا يغلبه الصعاب ولا يموت ولا يحدث له اي شيء. انا قوي كذا. نكش الريح ما يهزنيش هنايا. صار من نقعد ثابت ما يهزنيش، نكش جبل هنايا تحركش قاع. خلاص هيرالد تفضل، راح نعطوك الاكل، نعطوك جولدن ابل. يا كنت تحاول تعاوننا بس. خلاص هاتوا بسرعة. خلاص حصلت على هذه الأغراض اللي شوية يعني ما هي أحسن أغراض، سيئة تعتبر، بس هذه اللي يمكن اللي عدها. هذا البوت وسروال حق تشين، والخوذة بعد نفس الشيء، والشيست بليت. بصح أنا أقوى من كذا يعني، ما أتذكر إني قاتلت 31 زومبي مذرع بس بعصا، قاتلته درت لهم كاراتي كذا شو شو. لذا نقدر نقلبهم كله. بالك لازم نستنى الليل. حتى الأكل ما هو جيد، يعتبر سيء نسبيا يعني، بس صح يعني ما هذا احسن اشي ممكن. خلينا نروح نصعدوا هنايا. جوا هنايا هنايا المنطقة ياك، لما يبدأوا يرصفنا الزومبيز وكذا راح ننقز نديرو بوب ونبدأ نقاتل. خلنا نرتاحوا بس هنا. لازم كأن القرية مازالت ما انتهت، تدري ايش الفراغ يعني، كأنهم راح يزيدوا يبنوا اشياء وكذا. صراحة قرية جميلة يمكن اجلس فيها وقت، بس صح مو بهذا المهم. المهم اننا نحاول ننقذوا القرية. انا ننتظره. بديت له حوش ترسبن. لا القراوين راحوا. ذوك التجار راحوا شكلهم خافوا. بداو يرسبنوا. بداو. اوكي بسم الله. اشهد ان لا اله الا الله، اشهد ان محمد رسول الله اذا توفيت. يلا نبدو. لازم نحمي ذا القرية هذه، لازم نحميها ونخليهاش يتم اضطهادها من الزومبيز. اوكي لازم بسرعة. يدي كثار. لا هدي شوية. نبدو. هدي كثار مرة. مفعول جولدن ابل انتهى. اشتا زومبي صغير. لا ركب على الدجاجة. ايش فيه ذا؟ ركب على الدجاجة يا اخي. كثار. دخل سكر الباب. يدي كثار. اوكي بعدوا عليا. لو حشروني. طب باش تطلع القارب يمن وباس الدرج. يجي طلعوه. ايش فيه قوة هذول.
لا لا لا، كنت أن أموت. توكو جولدن أبل. لا قاعدين يصعدوا قاعدين يصعدوا، حشروني حشروني. اوكي اكسر اكسر اكسر. ايه تعالوا تعالوا منا، انا منا يا مني. لازم يا اخي روعي ما يتسمح ابدا القتال معفنا. اوكي اوكي انا قضينا على كمية يمكن 4 3. لا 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 لا، رموني في البحر. احط اللوكة ذي خلنا نقاتلهم. قرقوا قرقوا اغبياء قرقوا. نسيت رمي ايه ما يتحولوا لك دراون دي يولوا كائنات قاعد ثانية. خلنا نقفل على الكمية هذه. فهمت السالفة، فهمت كل شيء. خلنا نكسر الباب. صار 2. لا لا ما اقدر هنا، لازم لي احتاج طورش. كنا طور شموع اي اشي. فهمت السالفة فهمت. الوحوش كانوا يخرجوا عشان اصحاب القرية جدا اذكياء ما كانوا مجمعين المنطقة. هذا السبب كانت الوحوش تخرج. خلنا نسرقوا لنا كم شمعة منها، ما اعتقد يحتاجوها. بس راح نجمع المنطقة، لازم نقضي عليهم بالاول بعدين نحاول نجمع المنطقة بطريقة ما. كريبر في جنب البيت مشكل. يمكن دحين يفجر البيت يفجر القرية كلها. خلنا نهرب خلنا نهرب. اوكي نتقاتلوا ظلنا نتقاتلوا الأغبياء. خلنا نقاتل هذا. يلا لازم بسرعة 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 ما نخليهمش. اوكي اوه لا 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 لا. شعره يطرطق ويفجر المكان. اوكي مرة خطير الوضع. اضطر اجيبه هذا البحر باش اذا صار اشي مش في الحسبان يطيح في البحر. خلينا بسرعة يا رمي شمعة. بدي كثار بسرعة. كسرت الباب. تدري انا شو الرعب. محاصرة مرة ضخمة. حاكل ذي الجولدن ابل وادرعم. اوكي هذا هجموا بعض ولا واحد يمدي هجموا بعض لانهم اغبياء. اوكي قتلت فيهم كثير يا اخي. ايش ذا؟ لا كيف هربت يدي كريبر كان راح يتفجر. لا مرة كثار يا اخي كائنات. نحش في الزاوية. اوكي توفينا الله يرحمه. زعما اتوفى انا هيرولد ما يقتلني ولا اشي ما يحركني ريح. اوكي رح توفى قبل ما يحركني ريح. هذه قلقة قلب هذاك يا اخي كثار. حلبهم كذا لو شنو يا اخي كثار. خلنا يا حسرة هذا الكائن. خلاص هذاك مؤونتي مؤونة حق ذات الجولدن ابل. شكلها حتوفى هنا تدري. انا مسوي لي فيها انا هيرود القويس لا انتقل لبني الصعاب ما نشاوشني. حتوفى هنا. ذرع ما عنديش ذرع ما عنديش. ايش صاير فيني؟ وات ايش صار؟ انا حي بس كيف؟ اصبر خلنا نشمع المنطقة ياك. نحط شمعة. اوه انا حي كيف انا حي؟ ايش ذا سهم؟ انا حي ليتس جو انا حي. حسبت روحي توفيت. صح ايش ذا فيها؟ هذا مش تفجرت النقطة ايش صاير؟ ماني فاهم ايش. الحمد لله المهم اني حي. هذا هو المهم. صح ما ادري كيف راني حي. وهذا ما رجعوش مجوش. كم الساعة بالتحديد؟ الشمس ثم الضوء. الساعة راهي للساعة راهي 7. اوكي 7 صباح. محرم صح. انا نجود. ليتس جو. حسبت روحي ميت. ما في اشي هنا ياكش ما نشد شموع. ما في شموع هنا. اريد شموع على اشي اني عشان نضوي بيه عشان في الليل ما يعادوش يجوا. خلاص حليت المشكلة حق القرية التافهة هذي. كانت بس الضوء انه معفن جاي في نقطة مكش ضوء اصلا. المهم نجوت بأعجوبة. ما اعرف كيف نجوت. خلني بس نروح نجمع المنطقة. خلاص كملنا. ليتس جو. ما اعرف كيف كنت نجوت. كنت راح اتوفى بس الحمد لله اني نجوت. خلاص دحين
القرية ستنعم بسلام. صح، كيف نجوت ني فاهم. قول واحد خليني انجو ولا شنو. هي حفرة هنايا، هي حبة ناقصة من اي حاجة انا كسرتها نسيت. صح ما هي عندي. جس بليت اختفى. اتذكر اني مت. سكيلتون قتلني، لا قتلني الغرقان هذاك، قتلني بترايدنت. انا حي. هذا هو الشغلية المهم. انا ما زلت على قيد الحياة. خلاص دحين كملنا. شعلنا شعلنا هذه. جعلنا المنطقة صالحة للعيش ونجونا. اوه كانت مهمة جدا صعبة، جدا صعبة. هنا يبلعت بلوكة، خلنا نصلحه بس كم شيء اي شيء. ما اقدر بيكاكس يختفي. في اشياء غريبة كيف انا نجوز. واغراض كل اغراض ما اتذكر انها كانت عندي. هنا توفيت تقريبا هنا. يب. هنا انقضى علي. خلاص حلينا المشكلة. لا مازال لازم نزيدو شمعة هنا. اوكي خلينا بس اتأكد. خلاص ايش راح اسوي دحين ماني فاهم. راح اقعد في القرية، نروح. صح وين نروح؟ كن نروح وين نروح؟ لا راح اقعد في القرية، راح استنى يمكن يرجع المواطنين، يمكن يجوا ذوك التجار اشي، ويعني نحل المشكلة. راح اقعد استنى هنا وقت، وعلى عبال ما ينتهي الوقت كذا راح اقعد هنا. يب صح مرة عانيت البارح. انا جوعان في اشي هنا. اوه عندي لحم اصلا. اوه في فحم. اوكي راح تفيدني دي. خلنا نصنع لي ستيكس. اصنع لي فحم. اوكي شموع. اوكي اوه القالب موجود. اشتري القالب شكله كأنه جديد، شكله مختلف. اوه جيتوا. السلام عليكم. عليكم السلام اهلا فيك. هي رد نزلت حية. ايش صار البارح؟ ايه كنت شوف ايش صار البارح ما فهمت حتى حي. بديت نقاتلهم ياك. بعد كانوا يوفقوني عددا. بعد بديت كل ما كنت اتحرك ذا كنت اتوفى. المهم كنت راح تموت كل ما ثم. ما كملت نتحرك ونحاول نهرب منهم. بعدها ثم دخت طحت. ما اعرف ايش صار، ضربني ترايدنت كذا، ضربني زومبي غرقان بترايدنت. بعدين ما اعرف حسبت روحي ميت قاع. بعدها نص صباح لقيتهم اختفوا وكل شيء تمام. بصح كيف علاش المشكلة راحوا؟ يب عرفت المشكلة انه ذيك من مسيحة هو دايما يجي منها الكائنات صح. كيف عرفت ذي الاشي؟ هي حاجة جوك البارح. ايه هذيك المساحة كانت ظلمة، لازم يتم تشميح. دقيقة راح اجيك. لازم كذا نشمعوها باش ما يغصبن ولا كائن. هما اغبياء ما كانوش مشمعينها، لان المنطقة شكلها لسه ما انبنت ولا اشي زي كذا. ما ندير لهاش الضوء. كان المفترض يديروا لها الضوء باش ما تشمع، باش ما يجرسبنوش. اوكي شكرا انك شمعت المنطقة. المنطقة لسه ما انبنت ثم رجين. يب كانوا راح يبنوا بنايات. المنطقة لازم تعد مضوية، فيها شموع كذا. لما فيها الشموع لهذا السبب كانوا ينصبون الوحوش. بس حتى الحين بإذن الله كل شيء تمام. شكرا يا هيرالد شكرا. اليوم تقدر بيت في أي بيت إذا بدك. وقدوة راح يجوا السكان مرة ثانية. راح نقول لهم إن المشكلة انتهت وتعالوا اسكنوا هنا. وأنت تعال اسكن هنا إذا بدك. لا شكرا. أنا أصلا جيت هنا بالغلط. ليش صار أصلا؟ كنت مسوي بحضر الرحلة عشان أسافر حول العالم، تقريبا تقدر تقول سافر حول العالم. ما لا كذا ما لا طحت في واحد المنطقة في جزيرة حقت كذا جنجل. صنعت لي هذا الرافت صغير من البامبو وكذا بس. بالغصب صنعته. الرافت هذا صنعته. لما صنعته رحت كملت ومشيت ولقيت روحي ضعت في البحر. الخريطة اختفت. طاحت في الماء وبلت قاعد تشمخت. كان قرش حاوس ياكلني. المهم قدرت اهرب بالغصب. لما جيت هنا كملت لقيت القرية وكذا كل الاحداث اللي صارت. خلاص انا راح تكمل رحلتك. يبا راح اسكن هنا. راح ابقى بس يومين يمكن ولا يوم كذا عشان ارتاح واكل واخذ كمية اكل. ونروح مع المؤونة هذه حقت التفاحة الحمراء نكمل. يحطوني على الجزيرة. وين يروحوا هما من الاساس؟ والله ماني عارفين وقيلا مش متأكدين. المهم اجلس انت وارتاح. وشكرا عشانك انقذت المنطقة، ولا تخاف راح نجيبولك الاكل. خلاص شكرا. هيا خلنا نرتاحوا. سيطرت على المنطقة حرفيا.
خلاص دحين الرحلة لازم ندونو وش صار. طبعا يعني خلنا نشوفو ندونو اوكي خلاص كتبنا انه وش صار. خلاص دحين هذه هي الرحلة زال. خلاص الآن لما قدوة نزيد نرتاح اليوم، وقدوة يمكن ماني متأكد بس اليوم يمكن. قصدي قدوة لما يجوا المنذون، لما ذي السفينة تعاود باش تروح نروح معاها ونشوف وين راهم رايحين. لو رايحين من الجهة هذه راح نكمل معاهم يمكن. احتاج الخريطة، خريطة كذا عشان اكمل رحلتي حسن السفر حول العالم. ما قلتلوش ان الحقيقة ما تكتشف، الحقيقة ما هي السفر حول العالم. حقيقة اني بدي اكتشف السيف الذهبي اللي ما اعرف مخبى في نقطة معينة في العالم. اما لان خريطتي ضاعت المشكلة، اني متأكد الطريق. المهم لازم بس انتظر لكي ابحث عن السيف الذهبي هذا.